ما الذي أتى بكم إلى هنا؟ اتركوني وشأني. نحن نتابع أخبارك، وجئنا اليوم لأمر يتعلق بعملك الجديد. اسمع، لن نطيل عليك. الحاجة نجلاء التي تعمل لديها امرأة شديدة الثراء. نحن نراقب الحاجة نجلاء منذ شهور، وقررنا أن يكون غدا بعد منتصف الليل موعدا لتنفيذ مهمتنا. وستكون في انتظارنا غدا عند منتصف الليل، فأنت فقط من يعرف المداخل والمخارج. نحن لا نخيرك، ستكون معنا غدا عند منتصف الليل. اسمع، أنت لا تملك حق الاعتراض، مفهوم؟ وأنت تثق في قدرتنا على فعل ذلك. موعدنا غدا. نحن لم نفعل شيئا. أنا ليس لي ذنب. رضا هو من خطط ونفذ. اقبضوا عليهم، أما رضا فاتركوه. نشكرك شكرا جزيلا يا حضرة الضابط. هذا واجبي يا سيدي. من يستحق الشكر هو رضا، لقد كان دوره مهما في القبض عليهم. أنتم لا تعلمون خطورة هؤلاء اللصوص الذين تم القبض عليهم. سأنتظرك غدا يا رضا بقسم الشرطة لتدلي بشهادتك. لا أعرف كيف أشكرك يا رضا، أنقذتني من هؤلاء اللصوص. لقد جاءني رضا فور انصرافهم أول أمس، واعترف لي بكل شيء، واتصلنا بالشرطة ثم قمنا بعمل الكمين لهؤلاء اللصوص.